السلام عليكم العزازات الغاليات، البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم غنطيبوا لكم التريد لالا البلول ديال التريد بالكرداس والقديد. النهار الاول في فاتح محرم تنديروا سميتو التريد بالقديد والكرداس. عندنا لالا قديد رطبناه مزيان، والكرداس راه رطبناهم مزيان تا ولاو مرطبين. تتباتوا مرطبينهم في العشيه باش الصباح كيصبحوا مرطبين وما كتبقاش فيهم الملحة بزاف. وشوية ديال الدجاج، بنتي ما كتاكلش ليا الكرداس، ضروري ندير ليها شوية ديال الدجاج. الربيع هذا ما كنقطعوش، هذا كنعبدوه هكا بشي خيط وكنلوحوه، ما كنقطعوهش باش ما تجيكمش المرقه خضراء بالربيع. كنديروا البصله صافي، كنديروا العطريه. تابعوا معنا تتشوفوا كلشي على عينيكم. بسم الله. نديروا قديد ديالنا، نديروا البصله. بسم الله. البصله كتشلضوها، التريد كنديروها البنات بسميتو بالدجاج البلدي، ولا كنديروه بالقديد بحال هكا، ولا باش ما درتوه كيجي زوين. خاص عاد تكون المريقه ديالو جات تجي زوينة، تجي خاثره وزوينه، راه كيجي زوين. باش ما درتوه راه كيجي زوين. نهار فاتح محرم العادة ديالنا حنا كنديروه بالقديد، وكل واحد العادة ديالو، كل واحد الطريقة ديالو، كل واحد باش كيدير العادة ديالو. ايوا غير بينا نوريوكم العادة وصافي. الطريقة ديال التريد ديال الخبيز راه غنلوحو لكم في القناة، راه باقي ما لحتوش، غنلوحو هو الاول. عاد نصايب لكم، هذا نلوح لكم الفيديو ديال الطريقة ديال النصيب. كنديروا البزار، سكينجبير، كنديروا قرقوم، واحد ضمه البنه البنات. الا ما عندكمش ما ديروهاش، ماشي ضروري. شوية الملون، ها شوية، ما تكثرش، ما كنديروش كاع بزاف، بحال هكا كي الا بغيتو ديروا. كنديروا الزيت، وتابعوا معنا. يلا معنا نديرو فوق البوطه، نديروه يتشحر، خليوه يتشحر واجيو معنا نوريكم اشنو بقى ما درتوش. هنا البنات اللي كنديروا اللحيمه ديالنا تشحر، هنا كنديروا العدس، كنديروا الفول، شوفهم كنقيوهم باش ما تكونش فيهم شي حاجة. هادو راه نقيتهم، راه بغيت نعاود معاكم باش تشوفوا. صافي كنقيوهم هكا، يكون الحجر ولا المهم شي حاجة خايبة تحيد، كنغسلوهم مزيان صافي، كنلوحوهم اللي كتشحر لينا اللحيمه ديالنا صافي. كنلوحو القطنيات ديالنا كنلوحوهم. وتابعوا معنا تتشوفوا النهاية ديال الفيديو كيفاش كيجي التريد ديالنا. كنجيبوا واحد الخيط نقي. كنعقدو به هذا الربيع مزيان باش ما يتحلش لينا. صافي كتعقدوه هكا. ملي كتشحر اللحيمه ديالكم كتلوحوها. صافي كتلوحوا هاد الربيصه هكا. ملي كتشحر اللحيمه ديالنا البنات، شفتوها دابا شحرناها. دابا كنديروا الماء غليان البنات، بسم الله. كنديروا الماء غليان، كنلوحوا الربيع وكنلوحوا الفول والعدس غسلناهم كنلوحوهم. وتابعوا معنا الطيطيب ونوريكم كيفاش كيجي ان شاء الله. نجيو دابا نقطعوا معاكم التريد البزيوي كيفاش كنقطعوه. كنشدوه هكا وكنلويوه، كنتنيوه هكا وكنشدوه بالمقص هكا هكا، كنقطعوه كامل حتى تنقطعوه ونتلاقى معاكم. يلا ها هي المريقه ديالنا طايبه، نوريكم كيفاش كتجي طايبه وخاطره تبارك الله. شفتوا شديش دوك ها هو التريد ديالنا، ها هو قطعناه. كتقطعوه تتنيوه، كتقطعوه بالمقص ولا كتقطعوه بيديكم هكا، كترقوه صافي وكديروه هكا. شفتوه كي كيجي، كيجي زوين، كيجي يا سلام. والمريقه ها هي، جيو تشوفوا المريقه كي دايرة. شوفوا المريقه خاطره وزوينه تبارك الله. دابا نسقيو التريد ديالنا، بسم الله. الملحة راه ما درتهاش البنات، حيت الكرداس يكون مالح حتى تذوقوا عاد باش الا خاصة الملحة كتزيدوها، فهمتوا؟ الملحة انا راه ما درتها كاع نهائيا. صافي كنسكيو هكا. عرفتي واحد الريحة يا سلام، الريحة ديال القديد ومع التريد راه كتجي واعرة. حتى شي نهار ندير لكم التريد بالدجاج البلدي ان شاء الله. التريد ديالنا هاد فتات داك ديال التريده البنات كنتويوهم هكا مثلث وكتزوقوا بهم هكا. ايوا ها هي القصريه ديالنا ديال التريد، التريد البزيو يا لالا. ايوا سمحوا لي غير بغيت نوريكم الطريقة، وشكرا لكم وبالسلامه عليكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله.